أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. الله لا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون. الله وما يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن يوم لا
إنا أنذرناكم عذابا قريبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم